السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ شخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير. ما هادوك اليوم غادي نشارك معكم عيد الشهاء ديالنا. غادي نشارك معكم عيد زواج انا وسيد رجال. هلالا سيد رجال وعمري بها فمك. انا بعدا فمي تحلي بالضحك. سيد الرجال اللي كتقول لنا لالا خيتي هز الكاميرا وبارك يصور فيها وهي كتشطح هاك بالك تتلوز قدام 2 المليون ديال المتتبعين. 2 المليون المتتبعين. نقولوا حنايا راه متبعينا غير المجملات، يعني كاين واحد الفئه صغيره ديال الرجال اولا دراري. الاكثريه عيالات ولا بنات ولا مهم. يعني هاد 2 المليون ديال المتتبعين نقول انا فيهم غير 10 ديال الرجال تيتفرجوا ياك. وسيد الرجال كيصورك وانتي كتلوزي وكتشطحي من هنا ومن لهنا، ودوك 10 اللي في وسط هادوك 2 المليون كيتفرجوا فيك. واش كاين عباد الله سيد الرجال؟ انا كنعرف الراجل الحر ما كيخلي مرتو دير كتفته الا كان البراني، يعني الا كانت في واحد المجمع وفيه رجال برانيين. لا علاك انك انت واقفه تتلوزي هاك بالك من هنا ومن هنا، هو جالس تيصور فرحان مع راسو. ما قلت لك سيد الرجال؟ لا الحبيبه، هاد الكلمه ما تعاوديش تقوليها مره اخرى. وخايف صراحه بالنسبه لك انت راه كتقولي سيد الرجال غير بفمك، حيت حنا عارفينو راه ماشي سيد الرجال. اي واحد كيكلاشي والديه، كيسب والديه، كيتخلى على والديه، كنسميوش سيد الرجال. باش نكونوا مفاهمين واضحين. ندوزو للجزء الثاني. مهم شاركت معنا لالا خيتي عيد زواجها، ما كاين مشكل. حكا مشيت لوطيل ومشيت ما بغيتش نمشي شي بلاصه بعيده، ما بغيتش ندي بلاصه، خفت حقا يشدني الوجع، وحقا من هنا وحقا هاد الوطيل راه طوب. راه داك الوطيل راه شوف قنيطره كامله ما فيهاش شي حاجه طوب. انا نقول لكم انا تساريت قنيطره كامله بحكم ان قنيطره قريبه ليا. قنيطره ما فيهاش شي حاجه طوب. لا ما يخرج شي واحد يقول لك انا في قنيطره مشيت ودارت وشفت عادي. هذاك الوطيل والله الا جا في واحد البلاصه في وسط قلته. ماشي شي موقع، ماشي شي حاجه طوب، شي حاجه اللي نقول عليها الطوب. انا شي حاجه اللي نقول عليها الطوب نمشي للشمال نقول طوب ياك. نمشي لمراكش، نمشي لاكادير، نقول طوب. يعني الا مشيت لشي وطيل، مشيت لشي ريستورون، مشيت لشي نقول طوب. اما باش تقولي لي قنيطره كتقولي لي راه طوب، راه هي كتحكي على المجملات اللي ما عارفينش، اللي ما مساريينش يمكن. المهم هي بقات كتملق وتتبيع كك. ومهم الهضره ديالها سبحان الله العظيم ما عرفتش علاش البنات بنادم الصباغه ديالو كتبدل. علاش بنادم في الاول كيفاش كيكون كيهضر عادي طبيعي تتقبلوه، من بعد غير كيدخلوا واحد شويه ديال عمر للجيب كيبدا يتبدل ويتملق علينا. والقماط وقولي القماط اش من القماط؟ قال لك القماط. واش كاين؟ انا كنقولوا القماط. عرفتي القماط قمطتي لي يا ولدي؟ لا ما قمطتوش. ايوا هاكي قمطيه وقماط. حكا القماط شريت القماط، شريت ما شريت القماط، حكا هادي ويزيلتا
ويزيل عرفتي ديك ويزيل تا صافي طلعت ليا في راسي انايا. بقات كتهضر كتعاود التخاريف في الاخر الفيديو باش الفيديو يجي طويل. حكا قالت لك البنات قالوا لي عاودي لينا كيفاش تزوجتي، علاش تزوجتي صغيره وعلاش، راه كلشي عارف قصتك بلا ما تبقاي تحاولي تدريبلي البشريه. كلشي عارف القصه ديالك، لان البنات اللي كانوا قبل خدامين عندك في الصالون هما اللي خرجوا حياتك سريه كامله العلاني. واخا تحاولي انت تخبيها الناس عارفين، المتتبعين عارفين قصتك. يعني حتى وحده تنظن انها ما غتقول لك حقا قولي لي علاش تزوجتي صغيره ولا على ما تزوجتي صغيره. بقيتي كتعاودي حقا انايا كنت صغيره وقريت وماما دخلتني احسن ايكول. خميسات ما فيها حتى زيدي على قنيطره ما فيها حتى شي حاجه شي مدرسه اللي غتقولي ديال الفريع، شي مدرسه اللي واعره. خميسات مدينه صغيره على قدها ما غتكونش فيها شي حاجه واعره. هذه راه باينه. ماما حقا دخلتني لاحسن ايكول ومن بعد قلت لا خصني نطير، خصني نفرفر عرفتي. ما خصنيش نبقى. مشيت عند اختي الهام القنيطره وكرينا بجوج وتلاقيت مع راجل. عرفتي واحد التنقيزه نقزات. تخيلوا كتعاود وكتخمم، راه ما كتقول جمله حتى تتخمم لها 1000 تخميمه عاد كتقولها. جيت القنيطره وصافي وتلاقيت مع لا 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 ستوب، ديري ستوب هنا. قولي انا هربت من خميسات وجيت القنيطره بالسيف على امي ومشيت خدمت، قلبت على خدمه ومشيت خدمت في الصالون ديال الحاج. وتما تلاقيت حمد. ما تقوليش انا جيت من القنيطره وتلاقيت. فين تلاقيتي حمد؟ في الشانطي. تلاقيتي حمد في الصالون ديال باه، لانه هو كان مرات يجي للصالون كيعاون باه. ومشيتي خدمتي انتي تما كتعلمي غير الله كتعلمي صافي. ولوطتي على الدريري ولا مهم بغاك ولا بغاه داكشي تيبقى شغلكم، حنا ماشي شغلنا. عادي اي وحده كتمشي شي بلاصه كتلقى مع شي ولد كتطور العلاقه كيبغيها كتبغيه، ما كاين حتى شي مشكل. عادي غير بنادم ما يبقاش يكذب، اولا بالاحرى ما يبقاش يقول انا كنشارك معكم كل شيء. لا، كتشاركوا اللي بغيتو نتوما كتقولوه، ما كتشاركوش كل شيء. انتي جيتي وقفتي في واحد النقطه ونقزتي. انا جيت القنيطره وتلاقيت مع احمد. لا حبيبه، انتي جيتي القنيطره وخدمتي عند الحاج وتعرفتي على ولدو تما في وسط ما قلت لكم. تعرفت على ولدو في الصالون. ومهم كبرت العلاقه بيناتهم. الله يخلف الله يقوي الخير. تزوجوا. هادشي كلشي ماشي مشكل. غير بنادم ما يبقاش يصفط على المتتبعين. هي دابا بدات كتزفط، بدات كتخيل شي حاجه اللي عرفتي. تيقول لك واحد المثل كاين البشر اللي كيكذب وكيتيق حتى الكذبه ديالو. هادشي اللي وقع ليها. هي دابا كتكذب وكتيق تتيق الكذبه ديالها. حسيت بها ان تتهضر وعاشت مع داك السيناريو اللي كتعاود ديال انها جات سكنت مع حكا اختها وغي تعرفت على احمد. كلشي كذوب. عاودي كلشي من طقطقه السلام عليكم. الا كانوا المتتبعين اللي كما كتقولي كتبغيهم وكتشاركي معاهم كلشي، اولا ما تعاوديش. يعني ماشي بالسيف عليك انك تعاودي حياتك. حتى شي واحد ما غادي يقول لك بالسيف عليك عاودي. راه نتوما اللي كتبغيو ديروا فيديوهات وتعاودوا على قصه حياتكم وتشوهوا وداكشي الى اخره. المهم ما عليناش. الجزء الثالث اللي انا صافي سالت معايا حكا بغات تعوم، بغات تهبط لابيسين تعوم، طاحت اون بان. واش هذه هضره كتقال؟ ماشي عرفتي ماشي طاحت اون بان. قالت لك البنات كارثه ولا كتوقع الافات. انا حتى انا خصني نرجع الذاكره. قالت لك البنات الا ما هزيتوش معكم هاد لا كريم ديال الزغوب اللي كاين حتى في الزغوب راه كيوقع الافات. واش هضره كتقال هادي؟
واش هذه هضره كتقال البنات راه الا ما زيتوش لا كريم راه غادي يوقع الافات؟ حنا كنعرفوا الافات كتوقع، الله يستر. تقولي خصني مثلا انا بغيت ندير هادي كيوقع الافات، نوض نتوضا، نوض نصلي، ما كتعرفش شنو كيوقع الافات. ربما تسيبي في داك لابيسين ما طلع الله يستر، ما بغينا حتى شي واحد شي حاجه خايبه. ماشي كتقوليها على لا كريم تي انت في الزغب لا خصو يكون ديما معايا في الصاك حيت كيوقع الافات. هذا راه الضحك، هذا راه ماشي هضره، هذا راه الضحك، هذا راه الشوهه. نورمالمون نتيا راه غدا زعما محتفله بعيد زواجك ويعني دايره بروغرام، يعني دايره بروغرام، يعني بنادم تيكون داير بروغرام غير خارج، غير خارج، ماشي حتى غيمشي لوطيل وغيبات واحتفال مع الزوجه ومهم الى اخره. يعني لما كتكوني غدا محتفله مع الزوجه خصك تكوني هي هذيك 5 كما كتقول، ماشي غادي دي معاك بوماده في الصاك وغتبقاي جالسه عاد كنتي قدام راجلك نتفيه ما تنتف الا هذه كذبه، هذا غير اشهار. يعني انت فيديو، كل فيديو كتحاولي انك تفكري دوك اللي نساو ما يشريوش هذاك البرودوي ولا داك البوماد ولا داك النتاف الصغب ولا ما عرفتش قرشال ولا شنو هي هذيك. البنات كثروا اللايكات.